Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que تكونوا top Inch'Allah Ta'ala et merci premièrement de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديال النظمات عن طريقة ديال الحل مبيانيا. كيف ما كتشوفوا الخوت صورت لا فيديو ولقيت الصوت ما مسجلت مزيان وغادي ان شاء الله نعاودها لكم سي با غراف. دونك في سبيل انكم تجيبوا دي بون نوت، في سبيل داك لي كومونتير المحفزه ديالكم، ان شاء الله حنا معكم واخا حتى الوقت متاخر ان شاء الله من الليل سي با غراف، حنا معكم الوليدات. الله يوفق الجميع، الله يوفق كل شيء. دونك بارطاجي لا فيديو افيك فوز امي، وراني عول عليكم غادي نعاود لكم هاد النظمه بطريقه واحده اخرى. دونك تري بيان غادي نعاودها للخوت في فريقه واحده اخرى. دونك غادي نكتشفوا كاملين كيفاش نديروا نحل ديال النظمه مبيانيا. ناخذ النظمه ديالنا اللي هي على الشكل التالي. باغ اكزومبل عندنا جوج اكس زائد ايكغيك كتساوي لنا 3، وعندي كذلك واحد على جوج اكس زائد جوج ايكغيك شنو كتساوي لي؟ كتساوي 5. تري بيان. دونك هنا انا عندي معادله ولا نظمه بجوج معادلات، وطلبوا مني النهار ديال ليكزامان ريجيونال باش انني نخرجها مبيانيا. ولكن الدراري قبل ما غادي نبدا ما تنساوش اخوتي اللي احتاج شي سؤال، اللي احتاج شي حاجه، انا راني كنتواجد دائما في انستغرام، تواصلوا معايا في انستغرام، وان شاء الله من بعد الامتحانات راه كاينين اشياء وحدين اخرين غادي نخدموا عليهم، لانني اكتشف بان التلاميذ نورمالمون اللي غتكونوا في السانكيام وفي الجدع المشترك علمي ولا ادبي كيف ما بغيتي تكون، ناقصينكم بزاف ديال المهارات اللي ان شاء الله نقدروا نخدموا عليهم في العطله الصيفيه بطريقه اللي بعيده على الدراسه، بطريقه اللي جديده، بطريقه اللي غادي تعجبكم ان شاء الله تعالى. وراه عندي لكم بزاف ديال لي سوربريز. دونك تري بيان نمشي نبدا انا النظمه ديالي. دائما كنسمي النظمه هذه المعادله رقم 1، هذه المعادله رقم 2. الحل مبيانيا سهل الوليدات. تري بيان. دونك اهم حاجه في الحل مبيانيا شنو خصني نركز؟ خصني نكون فاهم واحد المساله ديال انني خصني نتفكر هاد المعادله رقم 1 وهاد المعادله رقم 2 كيفاش انا خصني نكتبهم على شكل إيكغيك تساوي، يعني خصني نمشي أنا لهاد المعادلة ونحسب إيكغيك بدلالة إكس. يعني أنت كتعرف في معادلة مستقيم بأن عندك إيكغيك كتساوي إم إكس زائد بي، كذلك هنا خصك تكتب لنا إيكغيك كتساوي شي حاجة د إكس زائد بي. تري بيان. نمشيو للمعادله رقم 1 وحتى المعادله رقم 2 ونحاولوا نكالكوليو إيكغيك اون فونكسيون، نحاولوا نحسبوا إيكغيك بدلاله إكس، ونحاولوا كاملين نحسبوا إيكغيك بدلاله إكس. دونك نبداو على بركه الله. عندي جوج إكس، غنخلي انا هاد إيكغيك بوحديتها هنا. دونك دائما إيكغيك تساوي لان إيكغيك مرافق فيها حتى شي حاجه. هاد 3 عندي في بلاصتها غادي نكتبها في بلاصتها كيف ما العاده. هاد جوج إكس نتوما كتعرفوا الاخوان بان اي عدد كان عندي في هذه الكفه وبغيت نردو للكفه الاخرى فانني كنغيروا الاشاره، اذا هنا غتولي عندي ناقص جوج اكس. دونك شنو غتولي عندي هنا؟ واحد اخر، واحد على جوج اكس زائد جوج ايكغيك كتساوي 5، زيد غنخلي جوج ايكغيك ها هي جوج ايكغيك تساوي، لان هنا عندي ايكغيك لاصقه فيها واحد جوج، الخمسه ديالي كتبقى في بلاصتها، وهاد واحد على جوج اكس كتحول للكفه الاخرى، ومن طبيعه الحال كنغير لها الاشاره. كانت عندي هنا موجبه غترجع هنا سالبه وغتولي ناقص واحد على جوج اكس. متفقين. دونك اذا لاحظتي معايا بان المعادله رقم 1 صافي ناضيه، إيكغيك كتساوي، غنعاود نكتبها، إيكغيك تساوي 3 ناقص جوج اكس. تري بيان. هنا هاد الجوج هادي شنو داير انا؟ دايرها مع إيكغيك. انت كتشوف بان جوج راها مضروبه في إيكغيك، اذا هاد الجوج خصني انا نهزها ونحطها في الكفه الاخرى. دونك فاش نهز شي عدد ضاربو في المجهول وغنهزو للكفه الاخرى شنو خصني ندير؟ خصني نقسم عليه. دونك جوج إيكغيك، دونك إيكغيك إيكالا كوا؟ هاد الجوج غنقسمها على 5 غتعطيني 5 على جوج. هاد الجوج كذلك غنقسمها على 1 على جوج، يعني غنهبط وغنضربها فين؟ غنضربها في المقام وغتعطيني ناقص 1.
هاد الجوج غنضربها في جوج لانني دابا غنضربها في المقام بحال اللي قسمت عليها كتعطيني 4 كتعطيني هنا اكس. دونك ها نخرج إيكغيك، ها نخرج إيكغيك في المعادلة رقم 1. دونك أول خطوة خصك ديرها هو أنك تكتب لنا إيكغيك بدلالة إكس، يعني كتكتبها على شكل معادلة ديال المستقيم، لأن الحل مبيانيا غادي نحلوها في المعلم المتعامد المنظم او اي جي باش نحلوها بالطريقه المبيانيه. دونك تري بيان تري بيان. دونك اول حاجه غنسمي كذلك هذه المعادله رقم 1 وهذه المعادله رقم 2. شنو هي الخطوه مور هادشي؟ شنو هي الخطوه اللي كاينه من بعد هادشي؟ غادي تجي اخويا هاد المعادله رقم 1 غادي تصوب لها واحد الجدول داير بحال هكا فيه 3 ديال الخطوط، هنا 3 1 2 3 وهنا غادي دير لنا 2. كذلك المعادله رقم 2 حتى هي غادي تصوب لحسها واحد الجدول كذلك بنفس الصيغه. هو هذا الجدول فين تكتبو؟ واش تكتبو في الوثائق ولا تكتبو في ورقه التحرير؟ لا، هذا الجدول في الحل مبيانيا غتكتبو لنا في الورقه ديال التحرير كيف ما مصوب لك انا هنا. دونك تري بيان تري بيان. دونك شنو الغرض عندنا؟ هاد البلاصه الاولى اللي عندي هنا دائما كنحط فيها اكس اللي هو محور الافاصيل، وهذه اكس اللي هو محور الافاصيل. لتحت شنو كنحط ايكغيك اللي هو محور الاراتب، وهنا ايكغيك اللي هو محور الاراتب. شنو الفائده ديالنا من هادشي؟ حاول تركز معايا. غادي نجيب ستيلو وغادي ندير مع خويا واختي شي شويه د الوسخ. هادشي اللي غادي نكتبو لك هنا حاول ديرو في الوسخ. تري بيان. عندي انا المعادله رقم 1 شنو كتساوي؟ كتساوي إيكغيك كتساوي 3 ناقص 2 إكس. هنا غتعوض لنا إكس بشي أعداد في المعادلات بجوج. هذه هي الفكرة ديال الحل مبيانيا. غتعوض لنا إكس. تخيل معايا إكس ساوات لنا هنا 1، شحال غتساوي إيكغيك؟ إكس ساوات 0، شحال غتساوي إيكغيك؟ إكس ساوات 5، شحال غتساوي إيكغيك؟ إكس ساوات مليون، شحال غتساوي إيكغيك؟ دونك هذه هي الفكره. وهنا الاختيار ديالك ديال اكس هذا سي ان شوا، هذا اختيار ديالك انت. وفي غالب الاحيان عزلنا 0 و1 صافي. في غالب الاحيان عزل 0 و1. دونك قال لك اسيدي الا اكس خدات واحد القيمه ديال 0 بحال هكا، هو ان إيكغيك كتساوي 3 ناقص 2 مضروبه في 0. إيكغيك شحال غتساوي؟ إيكغيك غتساوي 3 ناقص 2 في 0 اللي هي 3 ناقص 0 غتعطينا 3. إذا في الحالة اللي كتكون إكس كتساوي لي 0 إيكغيك شحال عطاتني؟ إيكغيك عطاتني 3. إذا النقطة الأولى هي 0 3. دونك كيفاش انا جبت النقطه الاولى؟ هذه فين خصني نصوبها؟ خصني نصوبها في معلم متعامد منظم او اي جي. غنصوبها هنا بلاتي علينا. تري بيان بلاتي علينا. دابا غادي نمشي نعوض عاوتاني إيكغيك، غنعوضها عاوتاني إكس، غنعوض إكس باش بواحد. غادي نمشي عاوتاني لهاد المعادلة اللي عنديها فين إيكغيك كتساوي 3 ناقص 2 فعوض إكس غادي نكتب الواحد ديالي هنا، وغادي نشوف إيكغيك في هاد الحالة شحال كتساوي لي. دونك 3 ناقص 2 في 1 شحال قالوا لها؟ اللي هي 2. إذا إيكغيك شحال كتساوي؟ 3 ناقص 2 هي 1. إذا في الحالة اللي كتكون إكس كتساوي 1 إيكغيك حتى هي كتساوي لي 1 في هذه الحالة. دونك النقطة الثانية اللي غنحتاج هي 1 1. تري بيان تري بيان. هاد الجدول هذا لاش درتو انا باش نصوب واحد المعلم متعامد منظم او اي جي. هادي دي إيكغيك وهادي دي إكس. دونك شنو غادي ندير؟ لاحظ معايا النقطة الأولى اللي حصلت عليها أنا هنا هي 0 3. دونك غادي نمشي نحاول نحط هاد الإحداثيتين ديال النقطة رقم 1 بالنسبة للمعادلة رقم 1 اللي غادي نصوب لها المستقيم ديالها، وغادي نحط 0 3. فين جاتني 0 3؟ ركز معايا. ها الصفر عندي وثلاثة فينا هي هذه. إذا النقطة الأولى اللي حصلت عليها هي كاينة هنا، أنا صوبتها لك باللون البني. وغادي نمشي كذلك فين؟ غادي نمشي كذلك للنقطة الثانية. شحال الإحداثيتين النقطة الثانية؟ 1 1. هادو عبارة على إحداثيتين 0 3 1 1 1 1. تري بيان. نخدم معاك غير نظمة وحدة تفهمها الحبيب صافي. إذا هنا غادي نجي وغنطلع وغادي ندير 1 1 والنقطة غتعطينيها فين؟ ساليت حد هنا ما ساليتش حد هنا. علاش أنا صوبت هاد جوج النقيطات؟ باش نجيب مسطرة
ونلاقيهم ويعطيوني المستقيم ديال داك المعادله، لان عندي انا الغرض بالمستقيم ديال داك المعادله. دونك ها انا غادي نلاقي هاد النقيطات وغادي يعطيوني، راني حاولت نجيبها كيف ما هي، وغادي نسمي هاد المستقيم هو المستقيم للمعادله رقم واحد. فهمنا هادي، فهمناها. نمشي ندوز للمعادله رقم جوج، والمعادله رقم جوج حطيتها لكم شي شويه فيها الاعداد الكسريه باش حتى لا تحطوا لكم دي نومبر اللي هما غاسيونيل، اللي هما الاعداد الكسريه تعرفوا تعبروا عليهم. دونك غادي نمشي للمعادله رقم جوج، وهنا بغيتك تركز معايا مزيان. هنا استاذ واش ديما انا نستعمل صفر وواحد؟ لا، ما مفروضاش عليك، ولكن من الافضل باش تسهل عليك الكالكول دير 0 و1. صافي، بامكاني ندير 0 و0؟ لا، ما عندكش الحق دير 0 و0، عندك الحق دير هنا عدد وهنا عدد. بامكاني ندير هنا 4، عندك الحق دير حتى 5، عندك الحق دير حتى 7، عندك الحق دير حتى 9 مليون، مليار، ناقص مليار، من ناقص ما لا نهايه حتى لزائد ما لا نهايه. ولكن خصك تحمل الخويا العواقب ديال داك الاعداد. تخيل معي انك عوضتي لنا هنا ب20 وعطاتك لتحت 40 مثلا ولا 50، واش انت عندك 50 في الاحداثيات؟ خصنا شي ورقه اللي تكون كبيره. دونك عوض باعداد اللي هما صغارين واللي غادي ينفعوك. نكتب المعادله ديالي انا باش نعرف باش نعوض. إيكغيك كتساوي 5 على 2 ناقص 1 على 4 اللي كتساوي لي إكس. تخي بيان، هادي كتساوي إكس. فوالا، غادي نمشي إيكغيك تساوي، دائما في الأول نعوض بزيرو، نعوض بزيرو باش يبقى لي غير هاد العدد. دونك 5 على 2 ناقص 1 على 4، عوض إكس بزيرو كتضرب زيرو، أي عدد كنضربو في زيرو كيعطيني زيرو. إذا إيكغيك في الحالة اللي كتكون إكس كتساوي زيرو كتكون كتساوي 5 على 2. ها هي 5 على 2. دونك تخي بيان، تخي بيان، بقات لي الحالة رقم واحد. باش نعوض أنا؟ باش انا غادي نعوض مثلا، غادي نمشي نعوض مثلا، بغيت نعوض بواحد. لاحظ معايا ذهنيا نحسبها شحال غادي تعطيك. غادي تعطيك 9 على 4. هادشي لا عوضتي لنا بواحد، انت 9 على 4 غادي تخرج لك واحد العدد اللي هو ما تعرفش تمثلو مبيانيا. جربها وعوض باكس. تمشي لهنا، غادي تمشي لهنا وغادي تعوض بربعة. فاش غتعوض بربعة غتمشي 4 مع 4 خصك توحد المقام غتعطيك 9 على 4. صافي، هادشي ما تقوليش كي درتي لها، حسبها راك غادي تلقاها. ولكن انا غادي نعوض غير بواحد. في هذه الحاله حتى هي نعوض غير بواحد. عندك الحق تعوض بربعة، ولكن غتخرج لك هاد العدد. الا درتي مثلا، انا نوليك عاوتاني، الا درتي باغ اكزومبل هنا 4، هنا غتخرج لك 9 على 4. غتقول لها استاذ انت درتي لي 3، دير غير 2. انا عطيتك غير امثله باش انت تفهم، انت دير غير هادو اللي عندك بالمارو. صافي، دونك الا مشيت عوضت انا، عوضت، نشوفوا هنا النقطة الأولى اللي هي 0 5 على 2. هنا غنوريك كيفاش دير تعبر على 5 على 2. دونك ركز معايا مزيان. غادي نمشي نعوض إكغيك بواحد، دونك إكس بواحد، إكغيك تساوي لي شحال؟ 5 على 2 ناقص 1 على 4 مضروبة في اش؟ في واحد. دونك إكغيك تساوي كذلك شحال هنا؟ شحال غادي تساوي لي باغ اكزومبل؟ شحال غادي تساوي؟ دونك هنا الا عوضت انا بواحد، دونك الا عوضت انا هنا بربعة، جو ميكسكوز، الا عوضت بواحد هي اللي غتخرج لي 9 على 4. جو ميكسمح، الا عوضت بواحد هي اللي غتخرج لي 9 على 4. ركز معايا، انا غادي نحسب الكالكول مزيان، الكالكول مزيان، حيتاش انا عاودت الفيديو صورته. دونك داك الاشياء زربت عليكم في دماغي، مي سي با غاف، غادي نحسب اني ما قلت لك حتى شي حاجه. وركز معايا، ها 5 على 2 ناقص 1 على 4. هنا الدراري فاش تبغيو توحدوا المقام يعطيك 4. هاد 5 غضربها هاد 2 في 2، و5 في 2 تعطيك 10 ناقص 1 شحال تعطيك؟ 9 على 4. انا 9 على 4 ما غاديش نعرف نديرها. دونك شنو دير في هذه الحاله؟ دونك هذه ما تخدمليش، ماشي ما خداماش، غلطه، ما غتصلحليش، غتضيع لي الوقت. نهار الامتحان غادي تضيع ليا الوقت. دونك شنو غدير؟ وهذا هو الاشكال اللي كيلاحظوه التلاميذ. انا كنبغي نعطيكم حالات باش ان شاء الله تفهموا شنو خصكم ديروا. دونك تري بيان، وراه لي فيديو اللي كنخدم معكم الدراري راه بلا راه كيف ما كتعرفوا كاين لا مونتاج لا حتى شي حاجه، ما كاين لا مسح هادي لا خلي هادي. الفيديو كيف ما كتصور كيتحط لكم. تري بيان، غادي نمشي نعوض دابا انا بربعة. علاش انا عزلت 4 وما عزلتش 3؟ ركز معايا.
5/2 ناقص 1/4. لأنني إلا ضربت مثلا هنا هاد إكس، ها إكس هادي هي بلاصتها هي هادي، إلا ضربت أنا هنا في 4 غيصلح لأنني نختازل، إلا ضربت في 2 غيصلح لأنني نختازل، ولا نضرب مثلا ب2 راه عندي لا بوسيبيليتي تاع 2، عندي لا بوسيبيليتي تاع 2 باش اتفقنا. دونك إلا ضربت مثلا ب2 ها 4، إلا ضربت مثلا ب2 شحال تعطيني ها 2، إكغيك تساوي ندير اللي بغيت، ندير 2 ندير 4 ندير اللي بغيت أنا غادي يسلكني. شنو غتعطيني 5/2 ناقص 2/4 شنو غتساوي هي 5. هاد 2/4 غتعطيني 1/2 هي 5/2، إذا شحال غتعطيني؟ غتعطيني 4/2 اللي هي 2. إذا فاش كنعوض بجوج، فاش غنعوض بجوج غتعطيني 2، فاش غادي نعوض انا بجوج غتعطيني إكغيك كتساوي 2. دونك هنا 2. وها انا خرجتها بكل بساطه. دونك درت حتى درت، جربت 1 خرجت لي قويصحه، جربت 4 خرجت لي قويصحه، جربت 5 خرجت لي قويصحه. وانا الدراري هاد النظمه اللي عطيتكم اول مره كنحلها، داكشي علاش كنبغي نحطكم في امر الواقع باش حتى نتوما تكونوا عارفين كيفاش كنديروا نختاروا ولا كيفاش كنديروا نعزلوا الارقام ديالنا، باش نتوما تكونوا نهار الامتحان تكون كتميزوا بلا فليكسيبيليتي اللي هي المرونه. لان هادشي ماشي حفاظه، ماشي اي استاذ يقول لك 0 1 راه صحيحه 0 1 راه صحيحه، لا خصك تعوض باش بالاشياء، وغالب الاحيان كتكون 0 1 راه صالحه. تري بيان. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نمشي هاد الارقام هادو اللي عندي انا هنا نحاول نمثلهم مبيانيا. دونك عندي 0 5/2، نمشي نمثل 0 5/2. غادي نمثل دابا انا 0 5/2. فين تعطيني 0 5/2؟ ها 0 ها 5/2. شحال هي 5/2؟ بحال اللي غتقبض 5، غتقبض 5 وقسمها على 2 غتعطيك 2.5. صافي غتعطيك 2.5. اذا غادي نجي انا لهنا وغادي ندير 2.5. اذا تعطينا فين؟ اذا تعطينا هنايا هذه هي 2.5. نحاول نحسبوها بمسطره يكون افضل لانني ندير سنتيمتر. دونك عندي هنا نص، عندي هنا النص. دونك هنا غادي تجيني انا النقطه رقم 1. تري بيان. غادي نمشي نشوف النقطه رقم 2 هي 2. ها 2 ركز معايا، ها 2 غادي نجي لهنا غنحطها مزيان وغادي نطلع طق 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 حتى الفوق. كذلك غادي نجي لهنايا وغادي نحاول نربطها مع 2 غادي تجيني هكا طق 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 طق. اذا النقطه غادي تجيها فين؟ النقطه غادي تجيها فين؟ دونك ركز معايا وغادي نمشي نصوب المستقيم اللي عندي. دونك هاد النظمه انا راني حطيتها لك غير من دماغي. شوف النقطه اللي غادي يتلاقاو فيها راه هي مالها؟ هي الزوج ديال هاد النظمه، هو الزوج هو الحل ديال هاد النظمه. دونك فاش انا حليت وصوبت هاد جوج المستقيمات هادشي ما بقاش عندي الغرض به. باش ولا عندي الغرض؟ عندي الغرض هنا. شوف هاد المستقيم الازرق ديال المعادله رقم 1 والمستقيم الاحمر ديال المعادله رقم 2. شنو خصك دير؟ خصك تكتشف لنا النقطه ديال التقاطع ديالهم. ها النقطه ديال التقاطع، هاد النقطه ديال التقاطع فين جايه؟ تري بيان. فين جايه؟ جايه تقريبا ب 2.4. وفين جايه هنا؟ جايه تقريبا في 0.3 ولا 0.4. هي دونك فين جات؟ نعتبر اني جاتني انا هنا 0.3 صافي اللي هي 1/3. هنا 0.3 اللي هي 1/3. اذا اكس شحال هو الحل ديال النظمه؟ الزوج. اذا شمن الزوج اللي هو حل؟ الزوج انا هنا خرجت لي هكا 0.3. دونك غادي نهبط. نتوما راه النظمات اللي كيعطيوكم دير اكس كيساويو 2 كيخرجوا في 1. غير حاول فاش تصوب المبيان جو ميكسكوز، حاول فاش تصوب المعلم المتعامد المنظم تكون عابرو بالديتاي، تكون عابرو بليكزاكت. باغ اكزومبل باش انا نتاكد ونعرف شحال غادي تجيني، غادي نجي لهنا وغادي نحسب بالسنتيمتر. شحال جاتني هنا؟ هي هذيك 0.3، هي هذيك 0.3. اذا هنا عندي 0.3. لا بغيت نعبر عليها ب1/3 نعبر عليها هذه هي هذه صافي. كذلك فين غادي تجيني هنا؟ غادي تجيني ب 2.4.
ولا بغيتي هادي نعبر عليها ب24/10 نعبر عليها ب24/10. واش اتفقنا؟ دونك الزوج 0.3 2.4 1/3 4 لان 24/10 كتساوي 2.4 1/3 كتساوي 0.3 هو حل لهذه النظمة. دابا انا عطيتك الحالات، انت ماشي تكتب لنا ما يخرجلكش بالفصيله، الاعداد اللي غادي يعطيوك نتايا ما غاديش يخرجوا لك بالفصيله. انا غير حطيت النظمه من الذهن ديالي باش اننا نحطوا فيها كيفاش نديروا الكالكول، اما هادشي راه ساهل ماشي شي حاجه. دونك هاد النظمه هادي نتمنى انك تكون فهمتيها، نتمنى انك تكون ضبطتي معايا النظمات بالطريقه المبيانيه. لا يوفقكم الوليدات. الا شفتوا راسكم ما فهمتوش مزيان نحاول نزيدكم في هاد اليومين اللي بقات، لان جو بونس بان الرياضيات عندكم حتى نهار السبت. حاولوا تفرقوا على البارطاج، حاولوا تزعزعوا لي لايك وتابوناو في لاشين باش ان شاء الله نحط لكم دي فيديو جداد ان شاء الله تعالى. دونك كان معك خوك يوسف فارس، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.